كام مرة كان عندك امتحان مهم قوي وفضلتي تأجلي في المذاكرة لحد آخر لحظة؟ كام مرة بوظتي الدايت وقعدتي تاكلي بطريقة عشوائية وانتي أصلا مش جعانة؟ كام مرة كان عندك ميعاد مهم قوي بكرة الصبح ومع ذلك فضلتي سهرانة تعملي سكرول داون على السوشيال ميديا لحد بعد الفجر وراح عليكي الميعاد أو اتأخرتي عليه؟ كام مرة عملت خناقات ومشاكل مع حد مهم بالنسبة لك، صاحبك أو مراتك أو حبيبتك، من غير سبب واضح؟ كام مرة حققت هدف كنت مستنيه من زمان وأول ما جه حسيت إن أنت مش مبسوط؟ أو مثلا أخدت وظيفة كنت بتتمناها جدا وبعد شوية سبتها واستقلت وانت برضو مش عارف السبب. لو الانماط دي من السلوك بتتكرر معاك او معاكي فانت مش لوحدك. غالبيه البشر بيعانوا من مشكله السيلف سابوتاجينج بيهيفير او سلوكيات التدمير الذاتي. يعني ايه التدمير الذاتي وليه بيحصل؟ ليه بنعمل سلوكيات ممكن تكون مؤذيه تأذينا في حياتنا وتأذي مستقبلنا؟ وازاي نبطلها ونخرج من الدايره المفرغه من السلوكيات دي؟ هو ده الموضوع اللي احنا هنتكلم فيه النهارده. فلو اول مره تشوفوني ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه ويلا بينا نبتدي. انا ندى حرفوش ودي قناه ويل. يعني ايه سلوكيات تدمير ذاتي؟ وليه الشخص ممكن يأذي او يدمر نفسه بنفسه؟ واضح من اسمها، سلوكيات تدمير ذاتي هي سلوكيات الشخص بيقوم بيها احيانا بوعي واحيانا بغير وعي، بينتج عنها نتائج سلبيه بتأثر على حياته وعلى تحقيق اي انجاز او هدف او تقدم. قبل ما نقول ليه ده بيحصل خلونا نتكلم شويه اكتر عن سلوكيات التدمير الذاتي نفسها. ايه هي سلوكيات التدمير الذاتي؟ وبعد كده هنشرح ليه بتحصل وازاي بنعالجها. الحقيقه سلوكيات التدمير الذاتي كتير جدا وبشكل شامل هي اي فعل سلبي بنعمله بيأثر على حياتنا بشكل مش كويس، بتكون دايما واضحه ومتكرره جدا عند غالبيه الناس. زي ايه؟ رقم واحد البروكراستينيتنج او التأجيل. سلوك التأجيل ده ستريسفul جدا وصعب جدا وبيضايق اي حد. انا شخصيا واحده من الناس عانيت منه كتير جدا. اكتر واحسن واحده تأجل في الدنيا اكتر حد دماغه تعرف تعمل حجج واعذار وعراقيل علشان ااجل اي حاجه المفروض اعملها واعرف ابرر لنفسي كويس قوي. بس الحمد لله اتخلصت من السلوك ده بشكل كبير جدا. هنيجي دلوقتي الموضوع نبطله ازاي. رقم 2 تراجع عن تنفيذ اي خطه ايجابيه بدون اي سبب. يعني مثلا خدت القرار ان انا هبدا دايت وهبدا رياضه الاسبوع ده، فعلا بدات ورحت دفعت اشتراك الجيم وعملت كل حاجه، اشتركت سنه في الجيم من كتر الحماس اللي انا كنت فيه، وبعد اسبوع مثلا الاقي نفسي خلاص تراجعت وبطلت. رقم 3 العزل الاجتماعي. ما ردش على تليفوني، ما ردش على الرسائل، ما اخرجش اقابل حد وانا ما عنديش سبب، مش تعبان مش عيان مثلا، بس هو ما فيش رغبه عامه في التواصل. رقم 4 تطوير سلوكيات ادمانيه او خطيره. من اول ادمان السوشيال ميديا، ان انا مثلا ما اقدرش اقعد من غير ما امسك اي سوشيال ميديا، فيسبوك، تيك توك، واقعد سكرول داون، لحد ادمان الاكل والمخدرات والكحول. رقم 5 نقد وجلد الذات على اتفه الاسباب، واحيانا كمان مقارنه نفسي بالاخرين، اللي هو انا جبت 9 من 10 في الامتحان، انا اوحش وافشل واحده في الدنيا، ازاي تضيع مني الدرجه دي؟ وفي نفس الوقت نرمين صاحبتي جابت 10 من 10، فاقعد اانب نفسي اكتر واحس ان انا مش كويسه كفايه. رقم 6 seeking validation، ان انا دايما اكون بدور على احساسي بالقبول ورضا الاخرين عني واللي هم مبسوطين مني وشايفيني حد كويس، وده ممكن يخليني اعمل حاجات انا ما بحبهاش ومش شبهي. يعني مثلا مجموعه من اصحابي رايحين الاوبرا، رايحين حفله اوبرا، وانا لا بحب الاوبرا ولا بفهم فيها ولا بطيقها اصلا، بس بروح معاهم علشان يحسوا ان انا شبههم وان انا قريبه منهم ويحبوني. رقم 6 على العكس بقى السعي للخناقات والمشاكل من غير اسباب تستدعي ان تحصل مشاكل اصلا، خاصة ده بيحصل مع الناس القريبة مننا قوي. أي حد بيسمعني دلوقتي هيبقى قادر يعرف إيه هي سلوكيات التدمير الذاتي اللي هو بيقوم بيها باستمرار، حتى لو هي مش حاجة من اللي أنا قلته. الانسان فعلا بيقدر يأذي نفسه في اوقات كتير قوي وبطرق واشكال مختلفه كتير. طيب ليه كل ده بيحصل؟ ليه بنعمل كده في نفسنا؟ وهل احنا بنبقى واعيين ان احنا بنأذي نفسنا فعلا ولا لا؟ سلوكيات التدمير الذاتي احيانا بتحصل بوعي، بنبقى واعيين ان احنا بنعمل حاجه مؤذيه ومدمره، زي ان انا اكل غلط مثلا وانا مش جعانه، بس احنا احيانا ما بنكونش قادرين نقاوم السلوك ده، واحيانا بتكون بغير وعي، زي مثلا لما اروح اتخانق مع حد بحبه وهو مهم بالنسبه لي من غير سبب، غالبا ما ببقاش عارفه انا بعمل كده ليه. طيب ليه كل ده بيحصل؟ الاسباب كتير جدا، هقول لكم في الاول كلام الكتب وبعدين هنشرح بطريقه مفصله وسلسه وبسيطه اكتر علشان نعرف ازاي ممكن نعالج المشكله دي. اسباب سلوكيات التدمير الذاتي هي التعرض للصدمات، اللو سيلف ستيم او يعني انخفاض تقدير الذات، ان انا اكون شايفه نفسي يعني حد مش كويس كفايه، قله الثقه بالنفس، التعرض للضغوط بشكل مستمر، الخوف من الفشل او الاحراج، اضطراب الصوره الذاتيه. هو كلام صعب شويه ومش واضح وممكن نكون مش فاهمينه قوي علشان اصلا نعرف نحله. تعالوا بقى نبسطه علشان نفهمه ونعرف نحل المشكله دي. كلنا اتعرضنا لاحداث سيئه والصدمات في حياتنا سواء في الطفوله او لما كبرنا. اي شخص بيتعرض لصدمه بيحصل عنده خلل في مفاهيم كتير، منها مثلا
تقدير الذات. لو انا عندي صدمه ما عالجتهاش غالبا بيكون تقديري لذاتي وقدراتي منخفض جدا، لان انا بحس ان انا ما كانش عندي القدره على حمايه نفسي. واحيانا في ناس بتحس ان هم فاشلين وان هم كانوا يستاهلوا كل اللي حصل له. هيحصل ايه بقى؟ اولا يبقى عندي قناعه ان انا مش هقدر احقق هدفي مهما عملت، لان انا انسان فاشل. تخيلي لو صورتك الذاتيه عن نفسك ان انت انسانه فاشله، هل هيبقى عندك الرغبه ان انت تقومي من السرير، تقومي من مكانك، تبذلي مجهود علشان تحققي هدف مستحيل؟ عارفين ان مخ الانسان اتطور آلية علشان يقيس مستوى الطاقة أو الجهد المبذول مع المكافأة اللي احنا هنحصل عليها بعد بذل الجهد ده، وبالتالي بقى بيخلينا نتجنب أي حاجة فيها هو شايف إنه هي فيها جهد زيادة ومش هيكون عليها مكافأة توازي الجهد ده. تخيلي بقى لو انت مخك شايفك فاشله وتخينه، عمرك ما هتقدري تخسي وعمر جسمك ما هيبقى مظبوط. ايه اللي يخليه يبقى عايزك تقومي تروحي الجيم تبذلي مجهود وطاقه وانت اصلا مش هتوصلي لحاجه؟ فبالتالي هيبدا ينتج لك افكار تخليكي تتجنبي بذل الجهد ده. تلاقي نفسك بتقولي لنفسك لا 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 انا مش هروح الجيم النهارده، انا ضعيفه قوي قدام الاكل، انا ما عنديش اراده، انا تخينه وعمري ما هقدر اتغير. المشكله ان كل الافكار دي بتدور في مخك وانت فعلا مش واعيه انت بتعملي ايه بالظبط، ومش عارفه انت بتفكري كده ليه. للاسف كلنا اغلب الوقت ما بنكونش واعيين او منتبهين لافكارنا. خلي بالك ان الشخص اللي عنده لو سيلف ستيم دايما بيكون عنده مشكله جلد ذات قويه جدا، على اتفه الاسباب يقعد يأنب نفسه، لانه زي ما قلنا بيكون عنده مشكله في الصوره الذاتيه وشايف نفسه فاشل، وافكار جلد الذات والتأنيب دي بتكون موجوده ومستمره عنده طول الوقت، لدرجه ان الشخص برده ما بيكونش واعي ان هو بيجلد نفسه. تخيلوا لاي درجه جلد الذات المستمر بيحط الشخص تحت ضغط وستريس رهيب جدا، بيخليه يحس بحاجتين. اولا ان هو عايز يعمل كل حاجه بيرفكت علشان ما يأنبش نفسه، ولان هو كمان مش هيتحمل نقد الاخرين. الضغط ده بيعمل حاجه تانية، بيخليه عايز يهرب فيأجل او يعمل سلوكيات غير واعيه او سلوكيات ادمانيه زي البنج ايتنج او الاكل العشوائي، زي ادمان السوشيال ميديا، زي ادمان المخدرات، كلها سلوكيات هروب. نلاقي الشخص ده ما يقدرش يقعد مع نفسه من غير ما يمسك الموبايل مثلا 5 دقايق، لازم يلهي نفسه باي حاجه، لان هو لو قعد مع نفسه هتبقى كارثه. سيول بقى من الافكار السلبيه والتأنيب مش هيخلص. اما ان هو يبدا ياجل. التاجيل من اكتر الحاجات المتكرره جدا من سلوكيات التدمير الذاتي، لانه انا عاوزه اعمل كل حاجه بيرفكت علشان ما انبش نفسي وعلشان ما حدش ينتقدني. ببقى شايفه اي مهمه مهما كانت حاجه كبيره جدا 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 وضخمه واكبر مني، وانا مش عارفه ابدا ازاي وابدا منين واخلص امتى، فابدا ااجل، والتاجيل يجيب ضغط والضغط يجيب تانيب، وهكذا دايره مفرغه من تدمير الذات. فبالتالي يبدا الشخص يحس ان حياته كلها فوضويه وخارجه عن السيطره، وان هو غير قادر على انجاز اي شيء في حياته مهما كان بسيط وتافه. الموضوع بيبقى عامل كده زي كوره التلج، بيبدا بفكره سلبيه واحده صغيره غير واعيه تبدا تنتج سلوكيات سلبيه تؤدي لنتائج سلبيه، ونفضل نتدحرج فيها بقى كده لحد ما نقع في حفره الاكتئاب. سلوكيات التدمير الذاتي بتعمل ايه تاني؟ سلوك مثلا زي اختلاء المشاكل مع الاشخاص القريبين، الزوج مثلا او الزوجه، مع الابناء، مع الاصدقاء، مع الشريك، ايا كان الشخص المهم ان هو يعني بيبقى حد قريب. تلاقي نفسك بتخلقي مشكله من مفيش، او بتعملي مشكله على حاجه تافهه ما كانتش تستاهل كل الفيلم والدراما دي. ليه في ناس بتعمل كده مع ان ده سلوك بيأذيهم هم نفسهم قبل ما بيأذي الطرف التاني؟ ليه بيعملوا كده؟ تخيلوا، علشان ده الكومفورت زون بتاعهم، دي منطقة الراحة بتاعته. حد هيقول لي ازاي منطقة الراحة؟ هو في حد بيرتاح مع المشاكل والصراعات؟ هقول لك لا، انت فاهم غلط. منطقة الراحة مش معناها المنطقة اللي انا بلاقي فيها راحتي. الكومفورت زون ده معناه الحاجات اللي انا مخي اتعود عليها، اتعود على وجودها وتكرارها بشكل مستمر في حياتي، بيبقى عايز يفضل في الجو اللي هو اتعود عليه حتى لو كان الجو ده جو مؤذي جدا وموتر. اغلب الناس اللي بيكون عندهم سلوكيات تدمير ذاتي هم نشأوا في بيئات مش مستقرة، وده اهم سبب تقريبا لتطوير النوع ده من السلوك. الخوف من الفشل كمان يعتبر احد سلوكيات التدمير الذاتي، لانه الخوف من الفشل في حد ذاته مش هو المشكله. ما الناس كلها بتفشل عادي، يعني ممكن اكون اصلا فعليا انا لو حسبتها الاقي نفسي مش هخسر على ارض الواقع اي حاجه لو جربته فشلت عادي. لكن الشخص اللي عنده لو سيلف ستيم زي ما قلنا او عنده مشاكل في صورته الذاتيه بيخاف من الفشل، لان هو بيخاف من الاحراج او ان هو يبان فاشل قدام الناس، لانه اصلا حاسس من جواه ان هو قليل. فكمان هبان قدام الناس ان انا فاشل، ده انا كده بثبت التهمه على نفسي، باكد الموضوع بقى. فلا يا عم بلاش، خليني احسن في قوقعتي، بلا نجاح بلا طموحات بلا اهداف تجيب للواحد الاحراج وقله القيمه. وقد ايه في ناس عندها مواهب وشاطرين جدا واذكياء، لكن بسبب خوفهم من الفشل والاحراج والشعور بالعار بيضيعوا موهبتهم، ما بيعملوش اي حاجه. في ناس بتعمل سلوكيات تدمير ذاتي بوعي وهم منتبهين وعارفين ان هم بيأذوا نفسهم كنوع من العقاب، من كتر ما هم عندهم شعور بالعار وعدم الاستحقاق. يعني مثلا لو انا وزني زايد،
عملت دايت علشان اخس وانا اصلا من جوايا مقتنعه ان انا عمري ما هخس وان انا هفضل كده طول عمري وانه مفيش فايده، هفشل طبيعي، هفشل وابدا انب نفسي واجلد نفسي، فيتولد جوايا احساس بالعار اكبر من نفسي لان انا فاشله وضعيفه. ايه اللي يحصل؟ ابدا اكل كتير جدا جدا كنوع من العقاب، بعاقب نفسي لان انا عارفه ان السلوك ده نتيجته ان انا هتخن اكتر وان انا هاذي صحتي اكتر، ولكن انا شايفه ان انا استحق الاذى ده. للاسف ده سلوك منتشر جدا، لما بندخل فيه بنبقى حاسين ان احنا جوه دايره مفرغه مفيش خروج منها ومش عارفين نعمل ايه ونبطل السلوك ده ازاي. اعتقد ان احنا كلنا عملنا سلوك من دول او اكتر مره او مرات كتير في حياتنا، واغلب الناس لو لاحظت نفسها هتلاقي ان الموضوع ده بيتكرر معاهم في شكل نمط معين، باترن كده، خطوات بيمشوا فيها بترتيب معين وكل مره بتتكرر بشكل مش واعي، بس لو ركزنا هنلاقي ان هي باختلاف التفاصيل البسيطه. طيب نعمل ايه لو احنا بنقوم بسلوكيات تدمير ذاتي فعلا بشكل متكرر؟ ايه الحل؟ اول حاجه علشان نحل المشكله دي ان احنا نفكر بشكل واعي اكتر. يعني ايه؟ هو احنا لما بنفكر اصلا ما بنبقاش واعيين؟ غالبا لا، احنا بنكون مستغرقين في فكره معينه احنا مش عارفين اولها من اخرها، ولا احنا عارفين هي بدات ازاي في دماغنا، جات لنا منين، ولا بنخلص تفكير فيها امتى وازاي. احنا فعليا غالبا بنقضي اغلب يومنا وافكارنا بالشكل ده. طيب ازاي نفكر بشكل واعي؟ وده هيساعدنا ازاي؟ ده هيساعدنا في ان احنا نقدر نعيد تعريف المشاعر والافكار اللي احنا بنحس بيها. هشرح لك ازاي. يعني مثلا المفروض النهارده هصحى من النوم اجهز واروح اتمرن، لقيت نفسي كسلت، عماله اسوف واجل واخترع لنفسي في حجج واعذار وما اروحش. قعدت بقيت اليوم اندب نفسي، انا فاشله، انا ضعيفه، انا ما عنديش اراده وعمري ما هنجح في اي حاجه. انا هنا عملت حاجتين بشكل مش واعي. اول حاجه عملتها ان انا اجلت سلوك ايجابي كان المفروض اعمله، انبت نفسي وقعدت الوم فيها. طيب اعمل ايه؟ اول ما الاقي نفسي باجل لازم ابدا انتبه واسال نفسي هو انا باجل ليه، وانتبه جدا للاجابات والاعذار اللي مخي بيبدا يطلعها. لو انا لقيت ان هي فكره سلبيه ملهاش وجود حقيقي على ارض الواقع، ده معناه ان انا هنا قدام نوع من السيلف سابوتاج. لازم بقى ابدا اخد بريك دقيقتين كده وبصوت واعي اكتر، ابدا اكلم نفسي انا فاشله، دي فكره مش حقيقيه. اي حد هيبذل جهد هيلاقي المقابل بتاعه. رحت الجيم، اتمرنت واستمريت، اكيد هلاقي نتيجه. لكن لازم برضو نخلي بالنا ان ده مش معناه ان التاجيل دايما غلط. يعني لو انا مثلا دلوقتي عندي اصابه او جسمي محتاج ريكفري، ملحقش ياخد وقت كفايه علشان يعمل استشفاء، فهنا التاجيل صحي، ان انا اجل التمرين دي حاجه كويسه. الفرق هنا هو مراقبه الفكره، الفرق بين الفكرتين. الفكره الثانيه منطقيه وليها اسباب حقيقيه موجوده فعلا على ارض الواقع. تاجيل هنا تاجيل ايجابي مش سلبي، وقيسوا على كده بقى كل حاجه ثانيه. تاني حاجه مهمه قوي لازم نعملها هي اعاده تعريف الشعور. يعني ايه اعاده تعريف الشعور؟ تعالوا ناخد مثال. واحده مثلا كانت مخطوبه او مرتبطه والعلاقه انتهت لاي سبب برغبه الطرف الثاني مش برغبتها هي. اول حاجه بتقولها لنفسها ايه؟ تعالوا كده نتخيل انا شخص سيء، انا مش كويسه كفايه. كل الافكار السلبيه دي هي تعريف خاطئ للشعور. الفشل في علاقه او في امتحان او في انترفيو شغل مثلا مش مقياس لان انا حد كويس ولا لا خالص، ما تفكروش كده. الفشل في علاقه ممكن يكون معناه ان احنا مثلا ما كناش شخصين مناسبين لبعض، مش معناه ان اي حد فينا لازم يكون وحش. ممكن يكون معناه ان حد فينا مش جاهز في الوقت ده لاتمام العلاقه دي. ممكن يكون معناه مثلا ان انا استحق علاقه او شخص افضل من كده بكتير، لكن لانه جلد الذات والصوره الذاتيه بتاعتنا عن نفسنا تعبانه فدايما بنحط اللوم على نفسنا. الفشل في الامتحان مش معناه ان انا شخص فاشل، ورغم ان احنا كلنا اتربينا على كده، سقطت او جبت نمر وحشه يعني انت فاشل يا فاشل يا فاشل. لا خالص، الفشل في الامتحان مش بيحدد هويتي، ده تعريف خاطئ للشعور. الفشل في الامتحان معناه ان انا ما كنتش جاهز كفايه، ان انا ما ركزتش كويس، تنبيه لان انا اهملت في الدراسه ومحتاج ان انا اركز اكتر. دايما في فرصه تانية احسن فيها مستوايا واركز اكتر، ولو انا حاولت اكتر من مره وفشلت برضو فده معناه ان النوع ده من الدراسه مش مناسب ليا، او ان انا عموما شخص الدراسه ما تناسبنيش. فاشوف ايه الرساله، ابتدي ادور على مجال عملي مناسب يناسبني انا وابدا فيه. لكن الفشل في الدراسه لا يعني ان انا انسان فاشل تماما، الفكره دي غلط. راجعوا افكاركم. ثالث حاجه مهم جدا ننتبه ليها هي الصوره الذاتيه. صورتي الذاتيه عن نفسي عامله ازاي؟ يعني انا بشوف نفسي ازاي وازاي اغيرها لو هي غلط. هحاول ابسط لكم الموضوع. في ناس مثلا اول ما تفتح السوشيال ميديا يجي لهم اكتئاب. ليه؟ لان هم بيشوفوا قد ايه الناس بتبين حياتها ان هي بيرفكت، صور تجنن معمول عليها 100 اديت، سفر وفسح، هدوم كلها تاجد، كلها براندز وجولري ومجوهرات، وحياه يعني خياليه بالنسبه لهم، فيبتدوا يحسوا باكتئاب.
وابتدوا يحسوا ان هم بلا قيمه، لان حياتهم مستحيل تكون شبه حياه الانفلونسرز او الناس دي عموما اللي هم بيشوفوا حياتهم. لو انا ما عنديش صوره ذاتيه مستقره عن نفسي ومقتنعه انه قيمتي بتيجي من الشهره او البراند، هيبقى عندي مشكله كبيره. المشكله الحقيقيه هنا انه احنا اوقات كتير ما بنكونش عارفين احنا بنجيب قيمتنا منين، صورتنا الذاتيه عن نفسنا عامله ازاي. غالبيتنا صورتنا الذاتيه عن نفسنا مضطربه واحيانا مشوهه بسبب رواسب الطفوله والتربيه والمدرسين بتوعنا في المدرسه وكل الناس اللي احنا كنا بنحس باهميتهم وبقدرتهم على تحديد قدراتنا واهميتنا واحنا لسه اطفال. مثلا لو المدرسه بتاعتي في مره قالت لي انت فاشله وعمرك في حياتك ما هتحفظي جدول الضرب، ممكن افضل طول حياتي حتى وانا كبيره مش قادره احفظ جدول الضرب، لان الفكره دي اترسخت جوه دماغي. لانه انا وانا طفله ما كانش عندي قدره على الفلتره اولا، ثانيا كنت شايفه ان المدرسه دي تقدر تحدد قيمتي. طيب نعمل ايه في المشكله دي؟ موضوع الصوره الذاتيه ده كبير شويه ومحتاج كتابه علشان ننتبه لافكارنا عن نفسنا. كل فكره انا شايفاها فكره سلبيه عن نفسي لازم ابتدي اكتبها، اكتب تفاصيلها. انا ليه حاسه بكده؟ هو انا ليه شايفه نفسي كده؟ ويا سلام لو اقدر اجيب الموضوع ده من جذوره. انا مثلا حاسه اني فاشله علشان بابا قال لي ان انا كنت فاشله وانا عندي 7 سنين. الموضوع ده مهم جدا. كل فكره سلبيه عندك عن نفسك بدليها بفكره ايجابيه. بدل انا فاشله في الحساب والرياضه مثلا، لا هقول انا ما عرفتش احفظ جدول الضرب لان انا كنت اصغر من ان انا اقدر احفظ جدول الضرب وانا في السن ده، او انه مش دي الماده اللي انا بحبها ولا انا كنت موهوبه فيها. انا كنت مثلا بحب العربي اكتر وشاطره فيه اكتر، ومش مشكلتي انه اللي حواليا ما كانش عندهم الوعي الكافي ان هم يقدروا يستوعبوا ده في الوقت ده. لازم نستوعب ان احنا قيمتنا بنتولد بيها، هي مش منحه او منه احنا مستنيين ناخدها بكلمه من حد يقولها لنا. مهما كان الشخص ده قريب ومهما كان مهم، قيمتي في كوني انسان عايش بيتطور وبيحاول يكون افضل. حاجه كمان نقدر نعملها هتساعدنا جدا، راقبي اهدافك. لما بنحط اهداف كبيره جدا عاده بنأجلها، لانه الهدف الكبير بيخلينا شايفين ان الموضوع كبير ومحتاج بذل جهد كبير جدا ومحتاج يعني ضغط. يعني انا مثلا علشان اعمل الحلقه دي مخي ممكن يقول لي حلقه عن السيلف سابوتاجينج، يا لهوي لا، اجليها لما تبقي فاضيه كده ورايقه، علشان الموضوع ده هيحتاج روقان وسيرش تفكير وتحليل وتحضير كتير جدا. ولسه بقى بعد ما تعملي كل ده محتاجه تصوير، محتاجه مونتاج، ومحتاجه ابلود لليوتيوب. يعني موضوع كبير، ويقعد يفكرني بكل عقبه ممكن تظهر لي علشان تعطل ان الحلقه دي تتعمل او تجهز. لو انا بفكر كده مستحيل كنت هعمل. اول ما تلاقي جاتلك الافكار دي، لا اقفي كده، قسمي الهدف الكبير بتاعك ده لاهداف صغيره كتير. يعني مثلا انا النهارده هقرا شويه عن الفكره اللي انا عايزه اتكلم فيه، ده هدف. تاني هدف ان انا هقسم الموضوع الاساسي لكذا جزء وابدا اشتغل على كل جزء لوحده، دي اهداف تانية. وبعد ما اخلص خالص التحضير هيبقى عندي هدف تاني صغير لسه اسمه التصوير. خلصت هدف التصوير فاضل لي لسه هدف المونتاج. خلصت المونتاج لسه عندي هدف اسمه الابلود والنشر. لما انا بحقق هدف صغير من الاهداف دي مخي بيحس بالانجاز، وبالتالي بيديني دافع ان انا اكمل بقيه الاهداف بتاعتي. ولو انا حاسه برضو ان انا ما عنديش لسه دافع كفايه، لازم انا اكافئ نفسي علشان اقدر اكمل. اعملي لنفسك حاجه بتحبيها. كمان مش لازم نكون بيرفكشنست. في ناس بتبقى عايزه لما تعمل حاجه تبقى الحاجه دي بيرفكت، لان هم بيخافوا جدا من النقد. ده بيحط لود كبير قوي قوي على المخ وشعور بالضغط، برضو بيتسبب في ان احنا نأجل، نبدا نعمل procrastinating. لازم نشتغل على فكره انه لا، مش لازم كل حاجه تكون بيرفكت. انا هعمل افضل حاجه عندي، افضل حاجه اقدر عليها، وافكر نفسي انه حتى لو انا عملت كل حاجه بيرفكت دايما هيكون في ناس مش عاجبها، دايما هيكون في نقد، لانه مش كل الناس ابدا بيتفقوا على نفس الحاجه. وانا مش بجيب قيمتي من راي الناس، من راي الاخرين فيا. النقد مش بيهز صورتي الذاتيه عن نفسي. نقدر نعمل ايه تاني؟ نبطل نركز على المشكله. بليز بطلوا تركزوا على المشاكل، لانه ده مش بيخليكوا تشوفوا الحلول. مثلا لو انا طول الليل والنهار قاعده افكر انه انا ما عنديش فلوس، الدنيا عماله تغلى، هجيب فلوس منين علشان اوفي التزاماتي، هصرف على اولادي ازاي، الفكره دي لو اتمكنت مني مش هقدر اصلا افكر في حلول. مخي طول الوقت هيقعد مركز على المشكله وعمال يعيد ويزيد فيها، والستريس يزيد. بالتالي عمري ما هقدر افكر بعقلانيه اكتر. طيب اعمل ايه؟ يعني اتجاهل ان انا عندي مشكله في الفلوس؟ لا، تعالوا نفترض مع بعض انا مثلا عندي مشكله ماديه، انا دخلي اقل من التزاماتي ومش قادره اعيش كويس. انا كده حددت المشكله، حددتها خلاص، انتهت مرحله تحديد المشكله. انا دلوقتي عايزه الاقي حلول. اتنقل بقى للفكره الثانيه، ازاي اقدر ازود دخلي؟ دي المشكله، دي الحاجه اللي انا المفروض اركز عليها. مثلا انا مثلا واحده صاحبه مشروع او عندي وظيفه، اقدر ازاي ازود دخلي من وظيفتي الحاليه؟ لو انا صاحبه مشروع مثلا اقدر ازود دخلي عن طريق ان انا اشوف
ناس عندهم خبره في المجال بتاعي واسالهم، استفيد من خبراتهم. يعني ادخل على الانترنت وابدا ابحث وادور واشوف ايه الحاجات اللي انا اقدر اشتغل عليها، لقيت حلول ابدا انفذها. طيب انا مثلا موظف ما اقدرش ازود دخلي من وظيفتي، يبقى انا هنا محتاج اعمل حاجه تانية جنب الوظيفه. زي ايه؟ يعني لو انا مثلا عندي وقت فاضي، اشوف ايه اكتر حاجه انا بفهم فيها وبحبها واشوف ازاي اقدر احولها لمصدر دخل. لو ما عنديش يبقى اشوف حاجه ممكن اتعلمها في وقت قصير، اخد فيها مثلا كورسات مجانيه، اعلم نفسي بنفسي وابدا اشتغل فيها واخد منها فلوس. بصوا انتوا كده منتبهين، دي كلها حلول، تفكير في الحلول مش تفكير في المشكله. لو انا وقفت عند مرحله مفيش فلوس يا لهوي اعمل ايه، ما كنتش اصلا هوصل للنقطه بتاعت انا ممكن اعمل فلوس واحسن وضعي ازاي، وان انا ممكن اعمل كذا وكذا وكذا وكذا. حاجه كمان بنصح بيها كل حد بيشوفني يعملها، طلع الصندوق الاسود المدفون في الاعماق. طلع السلوكيات والافكار اللي انت اكتسبتها وكبرت معاك من طفولتك، تلاقي فيها حاجات كتير قوي مؤثره عليك وعلى حياتك دلوقتي. حتى لو انت عندك 50 سنه، حاجات محتاجه اعاده نظر، هتلاقي حاجات محتاجه تبديل، حاجات محتاجه تتشال اصلا وتترمي في الزباله. دي اكتر حاجه محدش بيفكر فيها، على قد ما هي تاثيرنا على حياتنا والواقع بتاعنا اكبر واضخم مما نتخيل. اخر حاجه هنصحكم بيها النهارده، اطلبوا الدعم والمساعده. لو حاسين انكم انتوا مش قادرين تتخلصوا من السلوكيات دي وتغيروها، لو حسيتوا ان انتوا بتدخلوا في سايكلز اكتئاب وعزله كتير بسبب السيلف سابوتاجينج، اطلبوا مساعده من الناس القريبه اللي شايفين ان هم ممكن يتفهموا او يستوعبوا المشكله اللي انتوا فيها. لو مفيش، اطلبوا مساعده ودعم من متخصص، سواء لايف كوتش او اخصائي نفسي. طلب المساعده مش عيب ولا بينتقص مننا ابدا، كلنا كبشر بنحتاج دعم نفسي في وقت ما من حياتنا. ما تتكسفوش تطلبوا من الناس اللي حواليك، لانه القريبين لو مش هيكونوا موجودين في الاوقات اللي زي دي، يبقوا اصلا موجودين ليه؟ اتمنى ان الحلقه دي تكون عجبتكم وان انتوا تكونوا استفدتوا منها. لو عجبك الفيديو ده ما تنسيش تعملي لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه على اليوتيوب. ما تنسيش تشاركي الفيديو ده مع اي حد تحب ان المعلومات دي توصل له. ولو عندك اي سؤال او في اي موضوع حابه ان احنا نتكلم فيه، سيبوه لي في الكومنت. ولو عايز تاخدي فكره عن البرامج هتلاقي اللينك موجود في الديسكربشن. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.